سلام تعني هبلي كبراتن فتواتن تخاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمودين الساعة زحرنا يوم حصرتن وانا نزلنا مزينات حزنا لكم مسئنا لنا ننسانا مكتالكم نعدمه فلما قندنا تحطمنا بخمه كنبل نود بحوحات بفلاد ما نتكالت متتسفا زهب زينات سامع لهم زرزرو كتسمعهم مس سراوي تقراي تتحيزو زيتا سمع دما بسرات زيتا بخالو لزينا مدلونا بصفحونا بخم كنقربنا أمونغو تشاينان إيثيوبيان زتبصح أزرارب استبخال سممعنتون حدا خلت ندبلنا بزرزرنا بخم كنبصحينا كم تلمود لايك كومنت شير سبسكرايب ندغوركم نمدلاونا اسقع فصامه بمصنح نختكتاتلو بتحتنا نعدم منغستي إثيوبيا نمغنصال تايوان فصيمو كم زي يقبل غليصو منغستي إثيوبيا لو معنتا بزرغحو حبريتا تايوان كاب تشاينا تنصيله هاجر نمخن تغورو زلا منقصاس فصيمو كم زي يقبل غليصلو مينستري غودات وصا تشاينا زخونه وانغي ابديس ابا مبصح دحر مغبارو إثيوبيا افغون تشاينا مخانه زملخاتتلو مغلصي بعل زرغحلا ننوح زبلو وانات تشاينا تايوان اكل هاجر يا زبل قمنا حيزا مس امريكان كالوت معرابوين اب كبير قالس مصنحه زذكريوم تايوان بوغناون ارسي زخالكو هاجري زبل قمنا حيزا سفيح تغادلو እንዳገበረት ከምትርከብ ዝፍለጥ እንትኸውን ንስካ ሕዚ ሃገራው አፍልጦን መርከበት ትገብሮ ዘላ ሰፊሕ ተጋድሎ ድማ ብወገን ቻይና ከቢድ ዕንቅፋት ከም ዝገጠማዩ ዝንገር አበ ቀረባ እዋን እስራኤል ንሶማሊላንድ ሃገራው አፍልጦ መኻባ ሲዒቡ አመንጎ ቻይናን ታይዋን ዝነበረ ወጥሪ ዳግም ሰማይ ከዓርግ ዝኽኣል እንትኸውን ቻይና አበ ጥቃ ታይዋን ብምዃን ሰፊሕ ዝተፍሃለ ወተሃድራው ልምምድ ከተካይድ ቀንያ از وتحدراو لممد قدم حزي كايد كاب زنبره ازيو زتفلي منبارو استغلص انتخون امنغو تشاينان تايوان زلو سفيح وتحدراو وطري ناف كينات زنبحلو عدل ابچاف كم زبصحه زملاخته خوين صانيحيو مز غداي تتحيزو تشاينا على مهن تايوان هاجرو عفلطو كيتهب زبل سفيح دبلوماسيو قال ستغبر كم زلا زفلط انتخون ناي زمرئيا دما مينستري غدايات وصا تشاينا زخونه وانغي نابدي سابا قصلتون اب زتفلالي هاجرات افريكا بزهلو صانيحتم تايوان هاجرو عفلطو نخيتركب زخلا دبلوماسيو صاطات نمغبر علم مغشات جمرت تخون بوغن إثيوبيا عوز زتبخاله دبلوماسيو ركب كم زكايد استغلص ناي زمرئيا ون ات مينستري غدايات وصا تشاينا ابدي سابا قدما مينستر دكتور ابي احمد حويسم من سبب سلطان كالوت فيدرال منغستي بممكارم ኢትዮጵያ ንታይዋን ሃገራው አፍልጦ ከም ዘይተህብን ምንጻል ታይዋን ተቀባልነት ከም ዘይብሉ በግልጽ አረድያላ ማእከላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቀለ ሎሚ ሓደ ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት በአቆጻጽራ ገዝ አበ ዝዓሎ መጋበያ ኣብ ልዕሊ ተኸሰስታን ቢሮ ዝነበረ ገዳል ኢሉ እቲ መጋበያ ኣብ ናይ ሎማዓንቲ ውዕልኡ ብሽም ትእመትን كسستي أيت تدرس حجوز تخصصتي دكتور أرجاو جبر ميكيل شمنتن تشعت لكاتيت كريت تشعر عصر شعات عام تمرزنا بره بيت مخرط أمت سيعبهم نزت العلك ريولهم بس مسارة تخصصتي حجاون بالعلوي سلطان زلوا بيت مخرط أمت زت مرز بمقانم تأمته جوار سنة بمقانون عب بيرو فتح الدايركتورية مزجوا سند بعواج قطري 320 شعات إزبار كريت تشعر عصر حالن عام تمرت زت مزجوا كلب مقانو كم أول كاب عصر تشعت 8 عام تمرت بعقوزات راجز جميرم ኣብ ትግራይ ሕጋዊ ፍቃድ ሒዙ ዝንቀሳቀስ ገባሪ ሰናይ ስለ ዝኾነ ቀደም ከብል ብማእከላይ ቤት ፍርዲ ተዋሂቡ ዝነበረ እገድ ንኽልዓል ሱር ስልጣን ክሲ ምርኣይ ናይ ማእከላይ ቤት ፍርዲ ዝኾነስ ብምምሕዳራዊ ቤት ፍርዲ ወረዳ ክርአ ዝግባእ ዋኒን ዝብል መቃወሚ ሓሳብ ቀሪቡ ነይሩ እዩ بمسارات زي نزخت زمرمر مع خلاي بيت فردي كتما مقلم زسعبو وصانه هيبولو قدامي مع خلاي بيت فردي قدم كبل قابل علي تخصصتي هيبو زنبر اقل نخل على الوسينولو ካልኣይ ሱር ነገር ኣብ መንጎ ከሰስን ተኸሰስን ዘሎ ክትዕ ስልጣን ዳይነት በመምሕዳራዊ መንገድን ብወረዳ ቤት ፍርድን ክርአ ዝግባኦ እምበር ብቐጥታ ናብ ማእከላይ ቤት ፍርዲ ቀሪቡ ክርአ ውሳነ ክወሃበሉ ዘይግባእ ዋኒን ምዃኑ ርኢዩ ፋይል ክዕጾ ብሙሉእ ድምፂ ከም ዝወሰነ ዳይሬክቶሬት ኮሚሽን ትእምት ገሊጹሎም
عسرا كبير مقدات زلوهم جكانو حربينياتا تقادلتي أب هاجر هندي مأخذ حكمنا أبولو قلقالوت حكمنا نخرخبو يخادو كم زلو كومشن حربينياتا تقرأ فليتو نزز حبره كومشن حربينياتا تقرأ اللو ميتر حدك لتشن عصر شمونتن عام تمرت باق وزازرا قزم اتو كومشن مستعنا مأخذ سراوي تقرأ بحبار بمخان سنة سرعات مسنة اتوم جكانو تقادلتي أب زيتا سالت ألو مدرخيوم اتوم جكانو قدعات أكلات مسمر لعلتو من حكمنا زكاتاتلو سموية أوبريشن بمخاب زيتا سنة ኮይኖም ዕላምኡ ድማ ዝሓሸ ኣገልግሎት ሕክምና ንኽረኽቡ ምዃኑ ተገሊጹሎም ነዚ ኣመልኪቱ ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይ ተጋዳላይ ናስር መምሑር ከም ዝሓበሩ እቶም ጀጋኑ ጉድኣት ኣካላት ተጋደልቲ ኣብ ዝሓለፈ ኣብ ትግራይ ዝተገበረ ኩናት ምእንቲ ዓዶምን ህዝቦምን ክብሉ ከቢድ መጉዳእቲ ዝበፅሖም ጀጋኑ ተጋደልቲ ከም ዝኾኑ ብምሕባር ንወፃኢ ንሕክምና ዝኸድሉ ምክንያት ድማ ዘለዎም መጉዳእቲ ንምሕዋይ ተሓኪሞም ድማ ብስነ ልቦና ኮነ ብኣካል ዓርሶም ንኽኽእሉ ዓሊሙ ዝበለፀ ኣገልግሎት ሕክምና نخرخبو كم زقنا بريهم اللوم اتوم وغنات مسمل علتهم سمويا حكمنا نحاويسو بدمر 30 حدن مخان مستقلص انتخون زنقاسه حدا ورحي زعابي دما 6 ورح قلقالوت حكمنا كم زوحابهم ارديهم اللوم ኣብ ትግራይ ድማ ክሳዕ ሕዚ ብጠቕላላ ናይ ሕዚ ከይሓወሰ ልዕሊ 80 ዝኾኑ ጀጋኑ ተጋደልቲ ኣብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ሕክምና ከም ዝረኸቡ ሕዚ ድማ 20 ከቢድ መጉዳእቲ ዘለዎም ጀጋኑ ሓርበኛታት ተጋደልቲ ኣብ ሃገር ህንዲ ማእኸል ሕክምና ኣፖሎ ግልጋሎት ሕክምና ንኽረኽቡ ይኸዱ ከም ዘለዉ እዩ ዝተጠቐሰ ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይ ድማ ካብ ህዝብን መንግስትን ብዝረኸቦ ውስን ሃፍቲ ኣብ ውሽጢ ዓድን ወፃን ንጀጋኑ ጉድኣት ኣካላት ሰፋሕቲ ስራሕቲ ናወገነ ከም ዝመፀ ንምፍላጥ ተኻኢሉ ኣብ ስነ ስርዓት ምስናይ ድማ መራሕቲ ሃይማኖትን ካልኦት ዕድመት ዝተከበረሎም ወገናት ከም ዝተረኸቡ ከይፍለጥ ተኻኢሉሎም